شفتوا كيكو عمل فيا ايه؟ اديته العجلة بتاعتي يركبها شوية، راح كسر العجلة بتاعتي يا بابا. لازم انتقم من كيكو، هنتقم منك يا كيكو. اعمل فيه ايه؟ انا جاتلي فكرة ازاي انتقم من كيكو. استنى عليا يا كيكو، يلا بينا. ماشي يا كيكو، انا هوريك. لازم اضحك عليه يا كيكو. كيكو يوه، تفلت البيناج عليا، اصل انا كسرت له العجله بتاعته، فروح عشان اشتري له عجله جديده. انا عايز اعملها له مفاجاه، انا هقول له هجي لك كمان شويه. ايوه يا فلت، انا هجي لك كمان شويه. اشتريت له مفرقعات العاب ناريه وحطيتها جوه صندوق، وهروح اخليه يقعد على الصندوق واولع الالعاب الناريه وتفرقع فيه. بوم. ماشي يا كيكو. يا فلفل، انا جيت يا فلفل، غمض عينيك. جيت يا كيكو؟ لا، غمض عينك انت الاول، اصل انا عامل لك مفاجأة جميلة. ايه ده يا فلفل، انت عامل لي مفاجأة؟ انا كمان عامل لك مفاجأة. طيب انا هغمض عيني وبعد كده انا هوريك المفاجأة بتاعتي. بص يا كيكو، في صندوق عندك اهو، تعال اقعد عليه وبعد كده هوريك المفاجأة بتاعتك. حاضر يا فلفل، انا هاجي اهو اقعد على الصندوق. يلا. الله يا فلفل، الصندوق جميل. يلا بقى، انا مستعد وتعمل لي المفاجأة. قعد على الصندوق. يلا يا كيكو، مستعد. ولو انتوا ما تعرفناش، احنا قناة كيكو تشانل، وما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس. بنحبكم قوي. باي باي.